مفيش حاجة حبيبي. ممكن أعرف يا سنين أنتوا معطلنا لغاية دلوقتي ليه؟ مستنيين ديبو عم جاد. وهي الجوازة دي ما تنفعش من غير ديبو؟ ما تنفعش عم جاد. كفاية سيك أخويا مش موجود، دياب لازم يبقى موجود على الأقل في أول جوازة. أول جوازة في عيالي. أنت ناوي تتجوز عليا تاني ولا إيه؟ هو أنا حمارة بقيت أتجوز عليك إيه؟ جراية يا يوسف. فين دياب يا عم؟ عم جاي في السكة ما أنا كلمته. شربتها نحلة. جراية يا كبير. والله العظيم ما بعرف أزعلك ولا أزعلك. مبروك يا ميمي. يا سيدي. مبروك يا سماعة. إزيك يا عم جاد؟ يا أهلا يا ستيال. لما انت عارف ان في جوازه جاي متاخر ليه؟ ما كانش يعرف يا عم جاد، ما كانش يعرف. اقول لك على سر ولا عايز كان يعرف. انت تعرف يا ميمي؟ المصحف معرض اهو. والله العظيم نهايته. اديني بطاقتك. بطاقتي؟ او ماي جاد، دي ضايعه من امبارح. يا ليله سودا ومطينه بطين. شاهد يا واد النحله وهات بطاقتك. انا يا سماح في ايه؟ انا معايا العزيز الغالي باسبوري. خد يا تعالى اهو. بقول لك يا عم جاد، اختم له عليه يمكن يستبارك وياخد الفيزا. النبي ربنا يسمع منك يا يوسف يا رب يا اخي. بقول لك يا عم جاد، انجز والنبي انجز الجواز العرفي دي. ايه يا ميمي، عرفي برضه ولا ايه؟ عرفي اهو. عرفي في عينك. ميمي عرفي في عينك. وانت جاي على ايه؟ مش حاجه، كنت بنت عمتك. خلاص خلاص خلاص، انت هتعيط يا بنت. انا بهرج. خلاص يا دياب، مش رسمي المره دي. رسمي رسمي. مبروك يا سماح. مبروك على بركه الله. على بركه الله. مبروك يا محمد. مبروك يا كبير. مبروك يا كبير. خلاص يا رب. الكلب الجزمة. مالك يا حبيبي، في ايه؟ مفيش حاجة حبيبتي، اطلعي انا منتي. لا يا روحي، انام ازاي بس وانا شايفاك مش مظبوط؟ قولي بس مالك، في ايه؟ مفيش حاجة. الخواجة كان مديني معاد الليلة عشان يديني بقية الفلوس بتاع الشغل اللي اخده. قافل المال بتاعه وما بيردش عليا، شكله كده مش مريحني. يا حبيبي ممكن يكون نايم او حصلت له ظروف. اطلع انت نام وارتاح، وبكرة ان شاء الله ابقى اكلمه الصبح. لو ظني في محل مش هيبقى فيها الصبح، هيكون خلع. قصدك يعني يبقى نصب عليك؟ ملهاش اي معنى تاني. طب وانت يا حبيبي هتعمل ايه؟ متقلقيش، كل مشكله وليها حل. يلا يا شيماء، يلا يا شهد، اصحوا اصحوا. ايه؟ اصحوا يلا يلا. ايه في ايه؟ اصحي بقول لك. ايه امك جرالها حاجه؟ امك اتكهربت يا شيماء. يلا اسود. يا بنت بهزر معاك، امك من الكهرباء خلقه. يلا عشان الرايق وسماح كتبوا كتابهم، عايزين نهز لهم شويه. ايه ده كتبوه امتى دول؟ هم كتبوه هنعمل ايه؟ يلا بقى اصحوا، هروح اصحى امكم. يلا فوقوا كده. فاهمه حاجه؟ لا ايه ده، مين كتب على مين؟ Start to play, dance with me, make me sway, like the lazy ocean hugs the shore. Hey, papi. لا يا حبيبي لسه صاحي ما نمتش. داني؟ لا ما اتصلش. يا بابي قلت لك ما تديهوش الحاجه غير لما تاخد الفلوس كلها، ما سمعتش كلامي. طيب طيب خلاص، نبقى نتكلم بعدين. فكري في اللي قلت لك. صباح الخير. باي. دي غاليه؟ ايوه. مش راضيه تيجي تقعد هنا ولا راضيه ابعت لها حراسه تقعد معاها. طب يا حبيبي انت شاغل دماغك بيها ليه؟ ما احنا كل ما نكلمها في الموضوع ده تقول انا عارفه انا بعمل ايه. وبعدين يا حبيبي انت عارف ان هي دماغها عناديه ودماغها ناشفه جدا. يلا يلا عشان خاطري بقى اشرب الليمون وهشغل لك فيلم. يما يما في ايه؟ يما ايه؟ يما انا اتجوزت. تعرفي مين اللي اتجوز؟ انت اتجوزتي؟ ايوه يما اتجوزتي. اتجوزتي؟ ايه يما مالك بتتحرجي كده ليه؟ يا خرابي يعني كده اهو، كده اهو يا موحة، كده اهو يا موحة. ايه يا في الحته يا موحة؟ كده اهو يا موحة. تيجي بلدي شفتي في التراب يا موحة. اخزع بس يا اخزع. يا يعني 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 عملت لك ايه يا خرابي؟ يا تضربها. عملت ايه؟ والنبي يا اخويا ما تضربها. البنت ده معلش معلش ما تزعلش مني. يا اما خنقتوني. خرجت من البيت واتجوزت يا اخويا، رجعت متجوزها. يا عمتي ما انا اللي اتجوزتها، انا اللي اتجوزتها والله. لو النبي لو انت اللي اتجوزتها اعمل ايه يا ولاد؟ الف مبروك يا الف
الف مبروك يا محا يا حبيبتي. الف مبروك يا محا. يا بنت بحب امك يا بنتي. ماما وانا قلت لك ايه؟ ماما بقول لك الحمد لله ما طلعتش من حد غريب. يا هنيده انا قلبي راح يا ريت، والله قلبي راح حبيبتي. Hi. The piece is beyond excellent. Prepare the money, as I'm not staying in Cairo for no more than 24 hours. Okay, thank you, bye-bye. ما تزعليش يا جيجي، ما تزعليش. انت لو كنت استنيتي اروح اجيبك ما كانش ده حصل. صح يا نص، ما كانش ده حصل. طب ايه رايك نروح نكلم ابويا ونشوف ابوك ايه؟ ابوك ايه اللي هنكلمه؟ ابوك لو كان عايش هنا حاجات كتير قوي ما كانتش حصلت. بقول لك ايه، ما تجيبش سيره ابوك ده تاني خلاص. اهدي اهدي، وانت من بكره هتشوف انا هعمل ايه. شو الراجل بتاعك؟ ايوه تعالى هنا، انت الراجل بتاعك. بذمتك انت حد يتجوز بالطريقه دي؟ الواد ده مجنون وهيعيش ويموت مجنون، محدش يعملها غيره. بس عارف هو عمل الصح، عمل اللي انا وانت ما نعرفش نعمله. لا يا صاحبي اتكلم عن نفسك، انا ماليش في الحوار ده خالص. عارف يا يوسف، وانا قاعد مع نفسي كده بفكر يا اخي انا مأجل موضوع جيجي ليه؟ عشان ما اعيش فلوس، عشان مزنوق بصرف على البيت وعلى اخواتي، ولا عشان خايف من الجواز، ولا عشان مش عايزها، ولا عشان ايه بالظبط؟ يا عم ما تكركبش دماغي وحياه ابوك، سؤال سؤال عشان اعرف افيدك. تفيدني بايه؟ ايه مقربه لوحدها؟ اللي اتجوز يبقى قد المسؤوليه، ما اتجوزش اساسا. انا خايف يا صاحبي، خايف اشيل شيء انا مش قدها، خايف يبقى عندي قرطه عيال يتربوا زي ما اتربينا ويتعلموا زي ما اتعلمنا وفي الاخر يطلعوا زينا. في ايه يا جدع؟ ما احنا زي الفل كلنا الحمد لله. يا يوسف بتضحك على نفسك ولا عليا؟ انت لو بصيت لنا هتلاقينا ولا حاجه. احنا بنخربش في الدنيا عشان نحس ان بكره جاي. بنخربش في الدنيا عشان نحس ان احنا عايشين. بناخد حقنا منها بالدراع. بس يا ترى صاحبي بقى دراعنا ده هيسد معانا لبكره ولا هيقع مننا؟ شكلها مضلمه معاك جامد. مش عارف يا يوسف. عايز اتغير يا اخي. عايز اسافر، عايز اشوف ناس تانية وجو تاني. نفسي ابقى محترم يا يوسف، عايز ابقى محترم. شوف يا ديبو، مفيش حاجة في الدنيا دي كلها هتخليك محترم قد القرش. والقرش ده تعمله هنا في بلدك، مش تطلع تعمله بره. يعني عملية كبيرة، عملية لحسابنا لوحدنا، جوازة متريشة، كده يعني. جوازة متريشة؟ طب والبت اللي معايا؟ الحاجات دي بتبقى اسمها نصيب. وبعدين بيني وبينك، الجواز اللي ما يجيش منه مصلحه يبقى ما منوش عازه. ايوه يا يوسف، بس في حاجه اسمها الحب. الحب يا اخي. تصبح على خير. انا غلطان اني اتكلمت معاك اساسا، اتكلم مع مين؟ يا بنت خد يا سماع، سماع خد يا بنت. يا بنت احنا مش كاتبين كتابنا ولا ايه؟ يفتح لنا حبيبي. الله اكبر. يا بنت هاتي حته بوسه بس تصبيره كده صغيره. ما قلت لك لا يا ميمي، سيبني بقى. الله اكبر. يا بنت بوسه لحد الفرح بس، بوسه ما حصلش حاجه. لا الله الله اكبر. طب بقول لك ايه؟ عشان خاطر ميمي بوسه اخويا. بعينك. اللهم لك الحمد. ماشي يا سماع، ماشي. امك هتخلص صلاه، ما تخلصي بقى في ايه؟ ما تهدى يا ميمي، مالك في ايه يا راجل؟ السلام عليكم ورحمه الله. خلصت صلاه، خلصت صلاة اهو. امي خلصت صلاة. السلام عليكم ورحمة الله. خليك بنار. حرما يا عمتي. جمعا ان شاء الله يا حبيبي. بتاع ده يتنضف كل يوم، مش هاجي كل يوم اقف قدامه كده ابص عليه. حاضر. تعالي يا بت. اتأخر شوية كده. ماشي. تعالي باتي معايا. خش نامي في حضنها. خش نامي في حضنها. خش نامي. ميمي. اطفي نور الزفت وولع نور الهبابة عشان صلاح ما يتكفيش على وشه. ايوه. خش نامي. تعالي يا اما وحشني حاضر. خليها تنفعك. تعالي يا روح.